السلام عليكم الاصدقاء ديالي وخوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. اصدقاء ديالي، في هذا الفيديو الجديد غادي نشوفوا ملخص مباراة المنتخب المغربي والمنتخب الجزائري، منتخب الشقيق. اليوم سجلنا عليهم واحد الصاروخية جاية من الكركرات. اصدقاء ديالي، المنتخب المغربي جاب العز، وحنا ملي كنتصروا على المنتخب الجزائري بحال دينا la coupe du monde. اصدقاء ديالي، الخبار في راسكم و message envoyé. اصدقاء ديالي، واحد الفيديو رائع جدا غادي نخليكم تشوفوه وحكموا وعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. ما كرهتكمش تشجعونا ب like، لان ال like ديالكم vraiment تيحفزني، تيخلي الفيديو يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اصدقاء ديالي، ندوزو نشوفوا الفيديو. اصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بهذا الفيديو، كنتمنى تعطوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي ديروا لنا like، لان ال like ديالكم vraiment تيحفزني، تيخلي الفيديو يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناه، كل ما اشتركتوا في القناة وفعلتوا الزر ديال الجرس كل ما توصلتوا بالجديد ديالنا. تهلاو لي في راسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العادة. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. السلام عليكم.